بسم الله الرحمن الرحيم. بإذن الله اليوم حنعرض شقق للبيع في مدينة أنطاليا داخل تركيا بتاريخ 3/8/2023. والشقة احنا اللي اخترنا لكم إياها اليوم في نظام العرض اللي هو غرفتين وصالة. خلونا نشوف تفاصيل هذه الشقق في مدينة أنطاليا. تمام، ونشوف موقع أنطاليا بالنسبة للخريطة. طبعا لو خشينا على أنطاليا، هي عندي أنطاليا هيك، أو خلينا نشوفها عندنا من إطار الخريطة. طبعا هاي الشقة الأولى في منطقة جبز، 90 متر صافي، غرفتين وصالة، عمر البناء 0، موجود طابق أول. العمارة مكونة من 3 طوابق، سعرها 2,100,000. يعني أنا عندي الليرة كم اليوم؟ تقريبا 27,000. يعني لو حسبنا لكم إياها 2,100,000 تقسيم اللي هي 26.76، بنفرق 20 ليرة عن السوق، تطلع بحدود تقريبا 80,000 دولار. يبقى هذه بحدود 80,000 دولار. تمام. وطبعا أكيد بتكون قابلة للإقامة العقارية، لأنها سواء كانت مدينة صغيرة أو كبيرة فهي قابلة للإقامة العقارية. تمام، عندك غرفتين وصالة، عمر البناء 0، موجود طابق أول، عمارة مكونة 3 طوابق، فيها بلكون. هاي عندي رقم الموبايل، عندي الصور. طبعا لو أول مرة بتفوت عندنا على القناة، انزل لتحت، سجل في القناة وفعل زر الجرس عشان نعطيك كل يوم فيديو جديد. ملي لايك للفيديو، واللي عنده أي تعليق اكتب لي في الأسفل. تمام، ناخد كمان شقة. طبعا كل الشقة التانية سعرها 2,500,000 ليرة، مساحة صافية 5 متر، غرفتين وصالة، عمر البناء 0، موجود طابق ثالث. العمارة مكونة من 3 طوابق، فيها بلكون، فيها بلكون. وهي عندي اللي هي إيش صورها، وعندنا بنشوف هنا. تمام، طبعا لما تشوفها عن طريق الخريطة، هي خريطة في النتفة هذه، هي مدينة أنطاليا. شايفين وين أنطاليا؟ جاية لتحت مدينة أنطاليا. هاي في عندي ألانيا، هاي أنطاليا. إزمير، هاي بورصة، هاي إسكشهير، فهي جاية تحت. واسطنبول طبعا فوق، هاي اسطنبول وهي أنطاليا. تمام، ناخد كمان شقة. الشقة اللي بعديها بسعر 1,850,000 ليرة. تمام، تمام كده.